OK، نبدا السؤال اخر. شحال نقدر نربح من التجارة الالكترونيه؟ الاخوان، اغلبية الناس اللي باغيين يبداو ال e-commerce كيبقاو يسولوا شحال نقدر نربح من التجارة الالكترونيه، ولا شحال، المهم شحال نربح في النهار، شحال نربح في الشهر. اغلبية كيشد كيقول ولا جبتي خمسة ديال المبيعات في النهار، خمسة ديال المبيعات الا جبتي 10 ديال المبيعات في النهار، كل مبيعه فيها 100 درهم، هي 1000 درهم تربح في النهار، في الشهر عندك 3 المليون. D'accord، ايه، normalement هادشي اللي عملت، الحساب اللي عملتيه في بالك هو هذاك، ولكن الواقع راه ماشي هو هذاك. ايه، تقدر تجيب مبيعه النهار الاول 10 المبيعات، يقدر النهار الثاني تجيب 10 المبيعات، يقدر النهار الثالث تجيب خمسة، يقدر النهار الرابع تجيب 20، يقدر النهار السادس تجيب، الخامس تجيب مثلا ثلاثة، النهار السابع ما تجيب والو. D'accord الاخوان، donc ماشي بهذا التحليل. لذلك الاخوان، اي واحد باغي يبدا ال e-commerce، بدا والربح غادي يبقى يجيب وحديته. ما تكونش انت عندك ديك التوقع 100% ديال الربح. ايه، كنتوقع واحد العدد بسيط، ولكن ما كنامنوش به ايمان كامل. علاش؟ باش الا قدر الله ما جبتي داكشي اللي انا كنحلم به ما نفشلش. D'accord؟ او لا عمل واحد التوقع يكون ضعيف باش الا جبتي اكثر منه تشجع. D'accord؟ كاين هذا الشيء، هذا كاين اللي كيشجعوا، هذا الشيء كاين اللي كيفشلوا. لذلك الاخوان، انا صراحة النصيحة اللي نقدر نعطيك هي بدا ال e-commerce، توكل على الله. جبتي مبيعه واحدة في النهار زايدة فيك، ضربتي 100 درهم في النهار زايدة فيك، 200 درهم في النهار الربح زايدة فيك. D'accord؟ À part لا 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 العدد الكبير، وحنا ما كنهضروا على العدد الصغير. نقول 200 درهم في النهار، 200 درهم في النهار، يعني دقه دقه، بشوية بشوية عليك، ان شاء الله تتربح. اما شحال نقدر نربح في ال e-commerce، فراه اخوان تقدر تربح، نهضر على الشهر، راه تقدر تربح الاخوان في الشهر مليون، تقدر تربح 2 المليون، تقدر تربح 10، تقدر تربح 30 مليون في 3 شهور، في شهر عفوا. D'accord؟ So ديك الساعة الاخوان، المهم ديك الساعة نوريكم واحد ال compte في 3 شهور الاخوان، اقسم بالله ما كاملاش حتى 3 شهور، في 3 شهور، لا، في شهرين 95 الف دولار. ديك الساعة نوريكم في شي reel ولا شي حاجه. تخيل معايا في شهرين ديال ال e-commerce، شهرين 95 الف دولار. الشهر الاول راه ما كانش normalement 95 الف دولار، يعني 95 مليون. 95 مليون قسمتي عليه شحال كتجي؟ كتجي تقريبا 47 مليون ونص. So مع نقول لك انا 47 مليون ونص، راه الشهر الاول ما كانش فيه 47 مليون ونص. D'accord؟ الشهر الاول واقيلا كانت فيها شي 15 ولا 16. D'accord؟ حتى وصلنا الشهر الثاني عاد سكيلينا مزيان. D'accord الاخوان؟ صراحة الاخوان، كما كنقول لك، قد ما كانت المعرفة ديالك زايدة في ال e-commerce قد ما غادي تسهل لك الربح فيها ان شاء الله. الاخوان، الاخوان كنتمنى ما توقعوش بزاف وفي نفس الوقت ما تفشلوش. لذلك دقه دقه الاخوان، كلشي كيولي واضح. OK.